السلام عليكم. اليوم خوتي الحلقة درت لها mute، ما نكذبش عليكم، غير العياط غير العياط. آية تعيط على مروة، ومروة تعيط على آية، وزينة تعيط على مروة وتقول لها كيفاه تروحي تقولي الآية هكذاك، وجنة تعيط على آية وتقول لها علاه روحي تحكي مع سفيان، وجميلة تعيط على جنة وتقول لها كيفاه تهضري مع اختك كيما هكذا، وتوتة تعيط على زينة وتقول لها كيفاه بنت اختك تقول بنتي ما عندكش اصل، وآية تعيط على رؤوف وتقول له اخي قلت لك ما تزيدش تتبعني. اليوم حلقة تاع العياط خوتي، تحسب قالوا لهم لي عيط كثر يخلص كثر. ومن المعمعة هذه كاملة عرفنا عليه زينة تخاف من جميلة. ومادام ولينا في حكاية الاصل عند رؤوف نقول له شكون باباه تاع الصح. تسمى راهي حاكمة عليها السر. تفهمنا؟ نشوفوا ماريا خت نسيم وهي مرندفة مع l'escroc اللي شرا moto بدراهمها، ونشوفوا دريس ولا مغني كبير. نشوفوا جميلة ت proposer على وليدها جنة باه يتزوج بها ويجيب لها الولاد. اي نشوفوا نسيم بعد ما كحل على ليليا وعشق في آية وعجباته لينا، آية تقول له اسمح لي مختشوبة. مختشوبة راك. يعيط لها خطيبها تقول له راني رايحة مع خطيبي هيا في الامان. خطوبة خبطها بطوبة. داروا له حشوة القرن يمحينك. وما يشهمش خوتي، قال لك ما فيهاش لينا نشوف امها. ايوا بعدها راح مع يماها صبرينا، راحوا يتعشاو، قالت له هيا نديك تعشى في الدار تديه. ايوا شي يقول لها خوتي؟ Comment ça se fait qu'une très belle femme كيما انت كاع عايشه وحدك؟ هذه مرة كبيرة وما طلقتهاش بحينك. ويعجبك خوتي حطت له frites omelette، قالت له واش رايك فيها؟ هي ضاك كيما هكذا، قال لها هذه كومونديتيها؟ قالت له لا لا خدمتها في الدار. بعدا نشوفوها تستنى في واحد يولي يصوني الباب، تفتح الباب ويجي خوتي المخرج القدير، وتخلص الحلقة والسلام عليكم.